مثل ما تعودتوا عم نطل عليكم يوميا على شاشة ال MTV ونهيلكم طريقة ال shopping مع Shopping by Best Seller، اغراض متنوعة ومميزة واسعارها كتير مقبولة. انتوا قاعدين بالبيت بدكم بس تتابعونا وتختاروا ال items يلي بتهمكم وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم من دون اي كلفة اضافية وين ما كنتوا بلبنان. مثل ما بيقول المثل، الدفا عفا. قد بنعطي الهم بس بدنا نطلع على التخت ويكون مسقع. Electric blanket بنستعملها لتدفينا التخت قبل ما نطلع ننام. ما قلنا الا نحطها بالكهرباء لدقايق قبل النوم وهي كفيله انه تخلينا دافيين كل الليل. هال electric blanket فيها remote control للتحكم بالحرارة وفيها 3 درجات حسب السقعة بالغرفة يلي نحن فيها. كمان هي كفيلة بإزالة الرطوبة كليا من التخت وبتساعدنا على راحة الجسم من التعب والإرهاق اليومي، لأنها بتساعد على تنظيم الدورة الدموية وراحة العضلات والأعصاب. متوفرة بقياس المفرد والمجوز، المفرد 150 ب 80 سنتيمتر ب $60، والمجوز 160 ب 140 سنتيمتر ب $80، وأكيد مكفولة لمدة سنة. بتحصلوا عليها بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. لكل يلي بحبوا يعملوا exercise ليشدوا عضلات معدتهم وعضلات ظهرهم، فيهم يستعملوا هالكرسي المزودة ب twister للخواصر كمان. بكل سهولة بنعمل عليها 10 دقايق كل يوم من دون أي تعب، لأنه نحن ما لنا إلا نشد بظهرنا لورا وهي بترجع بتطلعنا لأنها مزودة ب4 رسورات، وهيك بنكون عم نمرن عضلات معدتنا وعضلات ظهرنا بنفس الوقت. ما ننسى إنه فينا نستفيد من ال twister للخواصر كمان. هال iron chair twister فيكن تحصلوا عليها ب $60 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية، بمجرد الاتصال ب Best Seller على 01 44 55 55. إجمالاً مشكلة الوزن إلها حل، بس شي مرة فكرتوا بمشكلة الطول؟ مع Smart طول رح يزيدوا طولكم بشكل كتير سهل ومريح. هالقطعة المصنوعة من مادة ال rubber فيكن تحطوها بال shoes من جوا، وهي كفيلة بأنه تزيد طولكم لحدود ال5 سنتيمتر. Smart طول ما بتسبب وجع وما لها أي عوارض جانبية بفضل المواد المريحة المصنوعة منها. قطعة ال rubber بتاخد شكل الإجر جوات ال shoes وفيكن تتحركوا برياحة من دون ما تزحتوا أو تتضايقوا بالمشي. مع Smart طول صار فيكن تستغنوا عن أحذية الكعب العالي يلي بتتعب وبتوجع الظهر، وهيك فيكن تلبسوا حيلا shoes مريح وتحصلوا على طول يلي بدكن إياه من سنتيمتر لحدود 5 سنتيمتر. ما عليكن إلا إنه تحطوا قطعة من Smart طول جوات ال shoes وهي كفيلة بإنه تزيدلكن طولكن. Smart طول مصنوعة من مواد مريحة مثل ما قلتلكن، ما بتعرق الإجر، يعني ما بتسبب انزعاج، وجع أو حساسية، وبتضاين لفترة طويلة. بس ب$20 فيكن تحصلوا على Smart طول، والعلبة بتتضمن 10 قطع وكل قطعة سنتيمتر واحد. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم بلا أي كلفة إضافية وين ما كنتوا بلبنان. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بقعدتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا سواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت التياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture بسعر $30 بس، واصل لعندكم من دون أي كلفة إضافية، وهو كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما إلكن إلا تتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم ب$30 بلا أي كلفة إضافية. Reflex Cream، الحل الطبيعي الفعال لمشكلة التكلس، وجع الظهر والرقبة، أوجاع مفاصل الجسم، وحتى لمشكلة النشاف بالعمود الفقري. Reflex Cream مصنوع من زيت الصنوبر، الصبير ومادة ال allantoin، هالمادة المرطبة يلي بيتكون منها معظم المراهم، وهي كفيلة بإعادة بناء الأنسجة الموجودة بين المفاصل، وهيك بتختفي الأوجاع بشكل سريع ومن دون عوارض جانبية. حتى الأشخاص اللي بيمارسوا الرياضة أو بيتعرضوا لوقعات كتيرة أو ضربات، وحتى بحالات البرد، ريفلكس كريم هو الحل للتخلص من وجع المفاصل. والأهم إنه منه بس مسكن مؤقت للوجع، بس مثل ما قلت لكم بفضل مادة الألانتوين رح تنحل المشكلة من جذورها، لأنه هالمادة رح تعيد بناء الغضروف الموجود بين المفاصل، ويلي بكتير من الحالات بتصغر وبتسبب وجع. ريفلكس كريم مركب طبيعي 100%، سعره $45، مناسب لكل أنواع البشرة، ما بيسبب حساسية، وأكيد كتار منا بينزعجوا من ال sensation أو الملمس المزعج يلي بتسببه معظم أنواع الكريمات. ريفلكس كريم بتمتص البشرة بسرعة وما بيترك أثر يزعجنا أو حتى بقع على التياب. مش بس بيعالج مشكلة أوجاع المفاصل والتكلس، بس كمان بيرطب وبيغذي البشرة. ب $45 رح توفروا على حالكم علاجات حتى أدوية يمكن ما تكون فعالة وسريعة. لتحصلوا على ريفلكس كريم ب $45 اتصلوا على bestseller على 01 44 55 55، وأكيد بتحصلوا عليها من دون أي كلفة إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دايما تتصلوا على رقم bestseller 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.